مرات يخطر لكم ان زودناها كل شيء نحطه لحشوة دبي، لكن الحشوة هدي تناسب كل شيء تقريبا. شعبيات دبي، خلونا نشوف الطريقة. للعجينة حطيت دحية واحدة معها ملعقتين طعام من السكر، ملعقة فانيليا، نص كوب زبادي، نص كوب حليب، نص كوب زيت، ونخلطهم مع بعض. نزلت عليهم 3 كوب ونص من الدقيق، حطيت معاه رشة ملح، ملعقة طعام من خميرة البيكنج باودر، ونعجن كل المكونات مع بعض. حطينا 3 كوب ونص من الدقيق. بعد ما لميت العجينة بالكامل ضفت ربع كوب علشان يساعدني ان نلم العجينة مع بعض. تو نغطوا العجينة ونخلوها ترتاح لمدة ساعة اقل شيء. حشوة دبي كوبين من الكنافة المقطع، حطيت عليها سمن بلاك بيبر، مش عادي السمن، ريحته وطعمته رهيبة. حركتهم مع بعض لما خدوا لون ذهبي بالطريقة هذه. طفيت النار وحطيت كوب من زبدة الفستق، نقلبهم مع بعض وهيك الحشوة تكون جاهزة. رجعنا لعجينتنا بعد ما ارتاحت، قطعتها كور صغيرة. أنا هنا ينرش في نشا فقط، ما نستعملوش دقيق نهائي. كل حبة نرش عليها نشا ونبدأ نفردها بالشكل هدايا رقيقة، ونكرر نفس الخطوة على كل الأقراص. نحطوهم فوق بعض. مهم جدا أن يكون ما بيناتهم نشا، كمية كويسة من النشا. لما كملت الكمية بالكامل نضغط على العجينة بالشكل هدايا علشان نلصقهم في بعض ونبدأ نفردها. أنا حبيت إني نفردها على طويل شوي. المهم نفرد مرة ولا مرتين ونقلب العجينة من الجهة الثانية عشان تكون أول حبة من فوق تتساوى مع آخر حبة من تحت. نبدأ نفردها بجميع الاتجاهات. أنا حاولت إنها تكون على طويل شوي لأني بلفها. بعد ما فردناها توا نبرموا العجينة، حاولوا نضغطوا عليها لما نبرموا علشان تكون لاصقة في بعضها. نهاية العجينة زدت رقيتها أكتر ودهنتها بمية ولصقتها في بعض بالطريقات. توا نقطعها أقراص، سمك كل وحدة فيهم سنتي واحد تقريبا. وقبل ما نفردها نضغط عليها براحة الإيد وبعدين نفردها بشكل طويل. نفردوها على طويل لأن احنا نبو الشعبيات تكون طويلة. نختار الجهة الأحلى هي اللي نحطوها على الكاونتر، والجهة الثانية هي اللي نحطوا فيها الحشوة. دهنت الأطراف بشوية من المية، شوية ما تكتروش، ولصقها في بعض بالشكل هدايا. قطع علي ورق زبدة. نرجع لسمن بلاك بيبر، خديت منه كمية كويسة ودوبتها في الميكروويف. حطيت عليه كل حبة سمن، حطها في فرن مسخن على درجة حرارة 180 من تحت الأول. أول ما يتحمروا من تحت طلعتهم، زدت عليهم طبقة تانية من السمن ونرجعهم ونشغل عليهم من فوق على درجة حرارة 180. نزلت عليها العسل اللي درته معاكم في فيديو المقروض. الشعبيات تكون ساخنة والعسل يكون بدرجة حرارة الغرفة، وبس رشيت عليهم من الفستق للزينة بس. وهذا شكلها وبس. باي.